2000. هذه رانا نخدموا على السياحه، على الفور. ما ندورش معاه. عندك حاجة تحكي لنا ولا مرحبا؟ صح، برك تسقسي. الله يسعدك. ثاني على بنتك يا عسل، على بنتك. صح. هذاك اللي راه يلعب. يعوم عوم. شاطئ تارقه ال côté ولاد بوجمعه اللي هو la frontière تاع هاد الواد، la rivière هادي اللي راهي قاسمة côté تاع ولاد بوجمعه و côté تاع تارقه. فيما يخص هاد ال côté محقور لحد بعيد. هاد المنطقة، هاد la plage هادي تابعه هنا لولاد بوجمعه، ce qui veut dire toujours الاقليم تاع حاس غلا والعامريه وكل شيء. فيما يخص تارقه اللي مليته تابعه الاقليم تاع دائرة المالح وبلديه تارقه. فيما يخص الناس اللي راهم يعوموا والناس اللي ما يعوموش، كنت نقول لك، قلت لك هذه c'est une frontière، هذاك الاقليم تابع لتارقه بلديه المالح وبلديه تارقه، وهذا الاقليم تابع لبلديه حاس غلا وبلديه ولاد بوجمعه. فيما يخص الناس اللي تعوم والناس اللي ما تعومش، الناس اللي تعوم والناس اللي ما تعومش، الناس اللي تعوم راك تشوف جدرميه مساكن الله يحسن عاونهم، راهم كل خطره يطردوا ويعاودوا يولوا لهم يطردوا. جماعة تاع الدرك مساكين راهم واقفين، بصح لا سيما الشعب تاعنا شوية خاصة شوية انضباط، la discipline ناقصه. حنا نطلبوا من هاد الناس المرض هذا اللي راه كاين كورونا، ماذا بهم ياخذوا احتياطات اللازمة. خاطش هذا المرض déjà راه عندنا واد هنا normalement interdit la baignade، هنا واد normalement ما يعوموش فيه، هذا واد ماناش عارفين كاع شنو يكون فيه هنايا، les eaux usées كلشي. واليه تاع ولاية عين تيموشنت تزير هذا ال maire تاع ولاد بوجمعه، parce que هذه راهي غنية، بلديه غنية، راه عندها اوراسكوم وراه عندها ال budget لاباس به. جيت تشوف لنا في هذه la plage هذه كيفاه ما يدورش، هو ما يصرى له والو، بصح هذا ميكروب تاع الواد. c'est tout دراري.